يقول مربي عزكم الله خروف عشان يضحي بيه في عيد الأضحى، ولكن انقطع طرف ذيله، فهل يصح أن يضحى به؟ يصح إن شاء الله، لأنه أتى به سليما معافا كاملا ولم يقصر، وإنما طرأ هذا عليه، فنسأل الله جل وعلا القبول منا ومنه. نعم. صلاة الجمعة هل لها سنة قبلية وبعدية؟ صلاة الجمعة ليس لها سنة قبلية، ولكن لها سنة بعدية، 4 ركعات ثنتين ثنتين. لكن أول ما تدخل المسجد تصلي تحية المسجد، ثم تصلي ما قدر الله لك أن تصلي 10 20 100. خدتها ازاي؟ أي نعم. وتجلس لقراءة سورة الكهف والدعاء وكثرة الصلاة والسلام على سيدنا النبي صلوات الله وسلامه عليه، حتى يصعد الخطيب المنبر فتتوجه لسماع خطبة الجمعة. والله تعالى أعلى وأعلم. هل يشرع للخطيب تحية المسجد قبل أن يصعد المنبر؟ الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل يوم الجمعة صعد في المنبر مباشرة. أي نعم. والله. نفع الله بكم. يقول كيف أحفظ القرآن؟ كما تفضل الشيخ مصطفى، قال لا تأخذ القرآن بالمصحفي ولا العلم بالمصحفي. ده رقم 1. فمعناه إيه؟ معناه أنني أذهب إلى شيخ متقن مجاز فأحفظ عليه القرآن. طب ليه؟ لأن سيدنا جبريل أخذ القرآن من الله عز وجل، تلقاه يعني، وسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام تلقى القرآن من سيدنا جبريل. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. الشيخ حفظه الله في محاضرته بين إشارة ابن عباس التي قام بها، حيث اقتدى فيها بابن عمه إمام النبيين صلى الله عليه وسلم. ثم أنا أسألكم جميعا، أول آية في سورة الانشراح اللي هي سورة الشرح إيه؟ ألم. وأول آية في سورة البقرة إيه؟ كتابتهما واحدة ونطقهما يختلف. صحيح ولا لا؟ فهذا مما يجلي أن القرآن لا يؤخذ إلا بالتلقي، وإلا قرأت أول مريم كهيعص، وأول الشورى حمعسقة، وأول الأعراف ألمص. خدت ازاي؟ فكانت قراءة لغوية وليست قراءة قرآنية. فلا بد من أخذ القرآن من فيه شيخ متقن مجاز. أي نعم. حتى يعلمك واحد الضبط في الضمة والفتحة والكسرة والشدة والسكون. 2 يعلمك إخراج الحرف من مخرجه فتعطيه حقه ومستحقه. 3 يعلمك الوقف والابتداء. 4 يعلمك أحكام التجويد، إلى غير ذلك من هذه الأشياء التي لا يتمكن المرء من تعلمها إلا إذا تشرف بالجلوس بين يدي من تلقى من أبي بن كعب وابن مسعود ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة، حيث قال النبي عليه السلام يعني بهذا، يعني أوصى أن يؤخذ القرآن من هؤلاء. أي نعم. أو كما قال عليه السلام. والله أعلم.